اسمها لغة العالم. أتحداكم إن عرفتم هذه المفردات. بنت العين الدمعة، بنت الشفة الكلمة، بنت الأرض الحصان، بنت اليمن القهوة، بنت العقل الفكرة. علمتم شيء جديد؟ شاركوني. بنت الجزمة.